السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة سينماتيكس. اليوم غادي نعاود لكم على واحد فيلم اللي هو مثير وبزاف في عالم الرعب النفسي والطقوسي. الفيلم سميتو The Healing اللي خرج في 2025. هاد القصة تتجمع واحد ثلاثة البنات اللي هما صحابات، كل وحدة عايشة أزمة نفسية. لوبا اللي عندها خيانة زوجية مع راجلها ما سامحتوش، زويا مشكل طفولة اللي عاشها صغير مع راجل امها، ولوبا ديما هي اللي عايشة المشكل كبير فيهم. هبطت زويا لقات واحد الشجرة فيها أفعى وتدير اليوغا. لوبا بات لها واحد الديبة ولا ديب هرب، قالت لها طلعي هاد البلاصة خطيرة، attention. هما غادي بانوا واحد الراجل شافهم ويهرب ما فهم والو، قالت لها جا نهضر معاك، قرب ليهم سد الطوموبيل هربات، هما هربانين وتبعهم من اللور. من بعد هما يكملوا السير ديالهم في الغابة، طريق طويلة، الشمس بدات تغرب، وصلوا لواحد المكان اللي هو ما بقاش فين تمشي. شنو كاين؟ بان لهم واحد القريب جاي وراه كاينه واحد الغابة، وهذيك الغابة فيها طائفة اللي عايشين تما تيعيشوا كل ما هو روحاني، ال réseau ما تيشدش. صافي هنا الفيلم بدا. هبطت تتهضر معاه، خويا واش قدرت تقطع بين هذيك البلاصة لهيه؟ قال لها ما كاين حتى شي مشكل، واش نتوما عارفين فين غاديين؟ حيت هو حافظ المنطقة. هما غاديين، قال لهم على الاقل كان يجي معكم راجل. هنا تيبان لنا لوبا متوترة بزاف، مغمضه عينها وتتذكر كل ما هو خايف في حياتها. علاش؟ حقاش الجزيرة معروفة. وصلوا للجزيرة، وحده منهم فكرت صفيطه ترجع بحالاتها، قالتو مشى كعات سباتو، قالت لها صاحبتي تتخربقي جايبانا هنا. صون على راجلها قطعت لي التليفون. علاش؟ تذكرت من كانت واحد النهار هما خارجين في واحد السهرة باش تعشاو بيها في واحد ال bateau، خلاها مشى تيقصر مع الدراري صحابو، تيشرب الشراب، تيضحك مع وحده صاحبته خانها، وتما العقدة النفسية ديالتها بدات وعاشت اكتئاب لدرجة انها تقيات. واحد النهار رجعوا للغابه، تيبان لهم واحد جوج هازين واحد المشعل، هما جايين هادو ظهر فيهم عايشين تما. قالت لهم واش حنا ممكن توريونا الطائفة؟ قال لا ايه يلا معانا نوريكم كلشي. هما غاديين معاهم في الطريق، قال لهم كاين واحد الكوخ تباتوا فيه تغدا في الصباح وغادي ندوكم هذيك الطائفة والغرض اللي جيتو عليه غادي يتقضى. وصلوا تما، هما داخلين الكوخ، لوبا خايفة دايرة attention. دخلوا قال لهم اتعطوني بورطابلات، هذا قانون داخلي وسمحوا لينا حتى portable يبقى حتى شي وحده. خداو بورطابلات بالليل، كل وحده وتتحكي الحكاية ديالها. انا كان يعنفني راجل امي، لوبا قالت لي انا راه راجلي كان يخونني، وكل وحده تتعاود القصة ديالها والغرض اللي جات للجزيرة ومضحين بنفوسهم. هي لوبا كثرت الحرقة خرجت برا، مشات الغابة تشم الهواء. في ذاك الليل سمعت اصوات غريبة وهي تهرب، هربت تجري، رجعت للدار وتدخل سدت الباب، تخشى تحت السرير ديالها. une fois دخلت تحت السرير تتفكر، ما كانت باقا صغيرة وراجل امها كان تيعنفها، راجلها ما كان تيخونها، بزاف الحوايج اللي مأثرين على في حياتها. وهاد الشيء علاش هي جات هاد الغابة باش تلقى الحل. وتذكرت carte visite اللي عطاها السيد وقال لها احتاجتيها عيطي ليا، حقاش الحل كان غادي تلقاه مع داك السيد. في الصباح هي تدور لقات واحد السيد هاز زواي وتيزوي، شدها هو يقجها، بدات تتذكر كل ما هو داز عليها. فقد تبعته من اللور، قالت لي هي انت هو الحل ديالي، وهي تابعه. دخلت لقات صحاباتها مع المجموعة وغاديين باش يحضروا ديك الطقوس الروحانية ديالهم، وهما معاهم تيقول لهم حاولوا تركزوا وتفكروا كل ما هو خايب في حياتكم وانا غادي نلقى لكم الحل. هو الرئيس ديال الطائفة وهو تيضرب الطبل والموسيقى مخيفة في هذاك الجو في هذيك الغابة، وهي تتذكر هذيك السيدة اللي خانت كانت شوية يديروا حادثه وراجلها، راجلها ما كان تيعنفها. فاقت في الصباح تتفيق لقاتو هو بوحدو باقي هلوس، بان واحد الشابع، خافت منه هربت، وهي هربانه وهي دخلت للدار سدت عليها، قالت صفيطه تا هي مبنجه تا هي نفس الشيء. رجعوا للغابه لقات راسها ناعسه، والرئيس ديال الطائفة تيعاود لها تيقول لها شوفي. عندك مشكل نفسي باش تخرجي منه خاصك تعاودي لي اي حاجه. علاش؟ لحقاش لوبا شوية ماشي بحال الاخرينات، صعيب caractère ديالها صعيب باش تعرف اي حاجة عليها. هما تيلعبوا خلق الجو ديال المرح، combat تيضاربوا دايرين combat بيناتهم. شاف لها في عينها قراب انها تتفكر باش تلقى الحل، وقريب تلقى الحل. قال صاحبتها شوف اش غادي نديرو. بدات تتذكر راجلها واحد النهار جاي من الصيد وصل، قالت لي شوف غنهضر معاك سيركي، خصنا نتفارقوا الله يخليك، انا ما نخدمش لك وانت ما تخدمش ليا. جا عندها قال لها شوفي راه ما نقدرش نعيش بلا بك. هو تينافقها حيت عارفه بانه تيخونها. جبد موس ويهددها، قال لها شوفي ما بقاش تفكري، ما بقاش تطرحي هذا السؤال. هو تيذبح لها في حنكها، هذا كان شاد ليها كل شيء على حنكها. تتذكر بدا يقول لها غوتي غوتي باش خرجت كل ما هو في الداخل ديالك سلبي. هما تيشطحوا تيغوتوا، واللي عندها شي مشكل تتغوت، طاقة سلبية يخرجوا فيها، الشعوذة، كل ما هو روحاني تيديروه. شوية بات لها السيدة في صفة هذيك اللي خانتها، ضربتها طرشه، ردت لها طرشه، هزوهم هنيونا ما تصدع، شدوهم. شافها قال صافي بدات تخدم، تقلقت، دخلت الغابة وهي غاده. رجعت للدار تقعت وحدها. قال لها انا معاك في ما كنتي، انا حداك، انا الظل ديالك، باقي مبغاش تعاودي لي اي حاجة عليك. قال لها شد راسها تفكر اي حاجة، وهي بدات تتفكر اي حاجة دازت عليها في حياتها الخايبة، الحادثة اللي دارت مع راجلها، اي حاجة خايبة في حياتها تتذكرها والا خاصها تقولها ليه. من بعد لقات راسها مدفونة في الارض الا راسها اللي خارج لبرا، او بدا تيدير لها البخور يبخر فيها في هذاك الليل، في هذاك الاجواء والموسيقى، وهما تيوقفوا ويقولوا لها الله يعاون بقيتي بوحدك هنا تا الصباح. ولا تخيف لا يجي شي حيوان ياكلها، واصوات غريبة داز الديب من حداها. هنا تتقول انا نموت. بدات تتذكر في راجل امها كان تيعنفها من كتبقى صغيرة. هنا راجل امها تيضربها تطيح امها، تتشوف فيها تتقول يا بنتي ما تخرجيش تسكتي. عنف، عاشت حياة صعيبة. من فاقت لقات راسها بوحدها وهي مريحه. جات عندها زويا قالت لها خصنا دابا نخرجوا من هنايا، هاد البلاصة ما خداماش لينا، غلطنا وجينا هنايا، كيفاش غادي نخرجوا ما عرفتش. قالت لها انت اللي جبتينا هنا، انت تتقولي نجيو هنا. شافوا شي وحدين جايين وما يتخباو، تيقلبوا عليهم هما مكمشين في واحد البلايصه، هما غاديين باش يخرجوا. لقاو صاحبتهم صفيطه هي خاشينه في واحد الحفرة، الراس هو اللي باين. جاو يعاونوها ولكن هذوك جايين تابعينها. قال لها حنا نجيب لك دابا الماء ونعتقوك، صبري صبري صبري. هذوك خوتنا جاو، من جاو تيشوفوا ما كاين حتى حد تمشاو. عاد رجعت تاني لوبه بدات تتهبش عليها وتتحيد التراب، خاصها تعتقى في اي وقت، تعطيها الماء غادا تموت، ومغيبه ما كايناش، يعني داروا لها الشعوذة وكلها شي عشبه. بدات تتفكر تفيق، رجعت للدار. من رجعت للدار لقات صاحبتها بغاو يشدوها يعطوها في ديال هذاك الشبح اللي تامنوا به في هذيك الجزيرة، وهي تضرب على الموسيقى المخيفة. شافتها شوية ويتلفت وراه ويتبان ليه في لوبه ويتبع. جا من اللور شدها، اش ديري هنا؟ قال انا عارفك تعرفيني، انا نجيك للصراحه، انا الغبر. بوم غبر. قال انا شبح. بدات تتفكر، قالت لها قضية صعاب. ترجعت للدار تيجمعوا في حوايجهم باش يمشيو في حالاتهم. علاش؟ هادشي مبقاش خدام، قضية صعابت، بقاش يفكروا نفسهم ويسكتوا. السيدة اللي ماتت عاودت فاقت وما مخدرها منعسينها. رجع واحد من هذاك الطائفة رجعها باش ينعسها حيت فاقت واكله العشبه، دير لها البخور. جات قالت صاحبتها مشات دينا في الشجرة اللي هي جابتهم تما صفيطه، تتفك فيها فكتها. قالت لها يلا نزيدو نهربوا من هنايا. هما هربانين حسوا بهم وتبعوهم، هادوك تبعوهم ويشدوهم. من شدهم قال لهم واش دخلوا الحمام بحال خروجوا، ما غاديش تخرجوا من هنايا. ما بقاوش يفكروا باش يعالجوا نفوسهم ولا يفكروا باش يخرجوا من حياتهم. لوبا هربت لهم، تدرقت تحت الماء تمشاو. من خرجت البرد جاها البرد وهي هربانه، ما ترجع على البلاصة اللي كانوا فيها، لقات كلشي كاين في الغابة تيتسنى فيها. جات حبستها صاحبتها قالت لها من غاده حبسي، كاينه مفاجاة. جابوا ليها ها راجلك جات لعندك. راجل شافها عنقها، قال اش ديري هنايا؟ قال لها انت هو ال boss ديالهم. قال لها يلاه تمشي معايا، ما بغاش تمشي معايا. قال لها فضلتي انا على هاد الناس غتبقاي هنا. هو يشدها ويشير بها، ضربته موس ذبحته، ولكن ذبحته تتصحاب راجلها. علاش؟ حيت مخدرينها. من فاقت شنو تتلقى؟ تتذكر كل شيء اللي خايف في حياتها، ولكن جا وهم بانه راجلها. مشات تقلبو ودورته ما لقاتوش راجلها، واحد من الطائفة قتلاتو. ها هو ندمات بزاف، قالت ليه خرجتي عليا، اش درتي ليا، وكلتيني شي حاجة، دعيتك الله دعيتك الله، ما بقيت باغا والو، باغا نمشي في حالاتي، باغا نمشي في حالاتي، انت مشعوذ. قال لها صبري صبري، انا وعدتك غادي نعاونك. وهي تتفكر باش تمشي في حالاتها، هو والو لاصقها، بدات تبكي. عمرها ما قتلت شي واحد، دبانه ما قتلاتهاش، دبانه حياتها ما قتلاتهاش. غبر غبر، حسب الشارع جا وراها ويدخل فيها، دخل فيها. هذاك هو النفس ديالها، بدات تتذكر كل ما هو خايف في حياتها. راجلها كان تيضربها اي حاجة، فكرت تهرب في الغابة. وهي غاده في الطريق تمت غاده، الشجر منقوش، قات la mémoire ديالها رجعتها اللور. هذاك السيد اللي قتلاتو فعلا كان تبعها وبغى يتعدى عليها، قتلاتو. قات السوارت ديال الطوموبيل، خاصهم يشوف حالاتهم. مشات عند صاحبتها، صاحبتها مبنجه بديك الطوقوس، قالت لها اجي اجي صفيطه، يلا نمشيو في حالاتنا من هنا، يلا نمشيو في حالاتنا ديال الفرصة، بغيتي تبقاي مشيتي انا غادي نمشي لراسي. قالت لها لا خليني. على السيدة صافي تبنجات وكلينا العشبه، هربت. قالت لها الغابة راه عامرة بالوحوش، فين غاده؟ هي غاده في الطريق صافي اشباح بدات يخرجوا لها، تتذكر كل ما هو خاب حياتها. هذوك اشباح تيرجعوا لها mémoire اللور، كانت باقا صغيرة، العنف اللي عاشت، وبدات تتحضر النفس ديالها. جا عند رئيس الطائفة، هو ندمان وتيبكي، تيتفكر بانها تخلصت من كل ما هو نفسي ديالها ورجعت واحدة حرية، ولاو تيديروا لها اميره باش تولي في الطائفة ديالهم، ونجحات في كل ما هو نفسي ديالها وتبدا حياة جديدة. وهي شادينها بدات تتذكر، تتغوت الالام ديالها، تتشوف الشبح قدامها. ويجي راجلها دخل الغابة، قال لي مقرب شي واحد غادي نضربو. جات فرحات، قالت صافي هنا سال الفيلم، وقيلا غادي نمشي في حالاتي ونعيش حياتي جديدة، شاد شي عايشه فيه. جاو ركبوا في القريب، هو غادي معاها، قال لها اش كنتي تديري هنا؟ قالت لي جيت باش نحل المشكل اللي بيني وبينك. ومع ذلك ما دايرش فيه الثقة. علاش؟ لحقاش هو عنده جوج وجوه. هو غادي معاه تيقول لها واش انا 4 السوايع المكانة قطعتها في هذا النهار باش نجيبك، في الاخر تقول لي ما نمشيش معاك. وصلوا قال لها يلاه يلاه طلعي الطوموبيل، ما بغاتش باش طلع الطوموبيل، ضربها. من ضربها عرفتو غادي انت وانت، جبد على الفردي غيتيري فيها. جا رئيس الطائفة ويشدو، ضرب بوم كروشي واحد طاح غيب. قال لها يلاه قلت لك انت ما تسمعيش، يلاه تكملي الخدمة ديالك، يلاه تخلصي من داكشي اللي عندك. فاق السيد مقلوب، راجل سيركي، مشى للطوموبيل جبد واحد mitrailleuse او بدا تيصناب sniper يتيري فيهم، ضرب طاخ ضربو. من ضربو السيد صافي يودع، قال لها سمحي لي بزاف لوبا، كنت باغي نكمل معاك الطريق ونعاونك، ولكن هنا تان غادي المسيرة ديالتي تسالي، كمل الطريق بوحدك. وهي هربانه في الغابة غاده تبعها باش فيها تيري فيها يقتلها. هو غادي شوية وصلات ويتذكر الروح ديال هذاك سيرجي في الشرير، بان واحد الشبح، وهاد الشبح تتستسلم ليه وتعطيه يديها، وهداك الشبح تيتمثل ليها من كانت هي باقا صغيرة، تتعنق راسها وهو راه شبح. شنو تيخبر؟ من تيخبر تيري فيها بام، الروح دخلت لها ديال الشبح، تيبدا يتيري فيها اليمين وعلى اليسار ما فهم والو. تلفت فيها بغا يتيري فيها المرة الثالثة، خواني الشبح تخيل ليه تلاح عليه ويقتل راسو، ضرب راسو قتل راسو. مقتل راسو هو غادي راجع اللور، شداتو بين ايديها وغادي يودع وغادي يموت. رجعت السيارة ديالها باش تمشي في حالاتها، تطعيت في التليفون الوالد ديالها امها. وهنا سالا الفيلم ديالنا. شنو رايكم في النهاية؟ واش لو بتستاهل هذا المصير؟ واش لا كنتي في بلاصة غادي تبقى في الغابة ولا تهرب؟ ما تنساش دير like وتبارطاجي وتشترك في القناة باش توصل ما هو جديد. السلام عليكم.